واش الخوت، مرحبا بكم في القناة تاع HTMCO. في الفيديو ديال اليوم غادي نشرح ال arrays ولا les tableaux في ال C. ولكن قبل ما نبدا بغيتك تكون فاهم واحد جوج ديال les concepts اللي غادي تفيدوك في هذا الفيديو. اول حاجة خصك تكون فاهم les variables، ثاني حاجة خصك تكون فاهم for loops. كنتي فاهم هاد جوج ديال les concepts مرحبا بك في الفيديو، ما كنتيش فاهمهم هاد الفيديو ما غاديش يصلح لك. les tableaux هو واحد النوع تاع les variables، بحال variables القدام، غير هو تيكون زايد بحاجة وحده، انه كيمكنك تستوكي بزاف ديال les valeurs في بلاصة وحده. باش ديكلاريه كتكتب ال type ديال les variables اللي غادي يهزو هاد الطابلو. مثلا هنايا ال int غادي يهز هنا غير ال int 1 2 3 الى اخره. من بعد كتعطيه هنايا السمية ديالو array مثلا طابلو، سميه اللي بغيتي، داكشي على حسابك وعلى حساب ال programme. من بعد كتزيد هاد ال brackets وبيناتهم واحد الرقم، داك الرقم كيحدد la taille ديال الطابلو، ولا بمعنى اخر العدد maximum ديال les éléments اللي غيقد يهزو هاد الطابلو. الا كنتي محدد la taille ما غاتحتاجش دير بحال هكا، حيت هوايا غادي يصاوب لك واحد الطابلو وغادي يعطيه واحد المساحة تاع 10. ما بغيتيش دير هكا تقد دير هكا وتعطيه من الاول les éléments اللي غيكونوا فيه. هوايا غادي يستنتج حاجة وحده، غادي يشد هاد les éléments وهنايا غادي يدير 5 راسو. فهمنا alors هاد ال concept. Donc غندوز لواحد ال schéma غادي نشرح فيه les tableaux كيفاش يديروا يخدموا، كيفاش نقدروا نمانيبيوليو les données un tableau. باش تفهم les tableaux مزيان، تصور الطابلو ديالك هو واحد العمارة، وسط هاد العمارة كاينين بزاف ديال الشقق، الاولى الثانية الثالثة الرابعة الخامسة السادسة. Les tableaux كنبداو من الصفر في الترقيم، la programmation كاملة كنبداو من الصفر. هاد الطابلو كيستوكي واحد les valeurs، مثلا هنايا غادي يستوكي la valeur 5، هنايا غادي يستوكي la valeur 9، هنايا 12، هنايا la valeur 10 مثلا 3، وهنايا نديرو 8. نتايا غادي تجي انت هو واحد ال user، غادي تجي عند هاد الطابلو وغادي تكون باغي واحد ال variable، كتجي شنو كتعطي؟ مثلا نقولو بغينا la variable 10، كنجيو نعطيو واحد l'index، نعطيو l'index 3، كنعطيو 3. طابلو يمشي تيقلب على فين جات هاد 3، كيلقى هادي هي البلاصة 3، كيشوف هادشي اللي وسطها كيرد لك داكشي اللي كاين، كيرد لك هو 10. Donc نتايا كتعطيه numéro ديال l'index، كيقلب في numéro ديال l'index وكيرد. بكل بساطة هكا دايرين les tableaux، ما فيهم حتى شي تعقيد، ما فيهم والو. ولكن كيفاش نديرو نخدمو بهم في الكود؟ تعال نوريك. هنايا صوبنا طابلو بواحد la taille اللي ماشي مديفينيا، ولكن عمرناه من البداية. الا بغينا نعطيوه la taille ما نعمروش من البداية، شنو خصنا نديرو؟ اول حاجة نسوبريميو هادشي. هنايا خاصك تعطيه la taille maximum ديالو، نديرو مثلا بغينا نديرو فيه غير 5 ديال les éléments. من بعد تنبدا التعمار ديالي، نكتب مثلا طابلو كنعمرو باش بغيت، مثلا la case 0 غادي يكون فيها 2. بحال هكا كنكونو ديكلارينا الطابلو خاوي حيت بدينا كنعمرو فيه، ماشي بحال في الاول ديكلاريناه وكان خصنا ضروري نعطيو واحد les valeurs. جوج طرق كيعطيو نفس ال résultat، غير وحده كتقد تخليك تكون flexible تعطي غير la taille، عاد من بعد تبدا تفكر شنو بغيتي تعمر. دابا نقولوا بغينا ال user هو اللي يدخلنا les éléments ديال الطابلو، ما بغيناش نديفينيهم من البداية. كيفاش غنديروا ليها؟ نتصوروا بان بغينا ال user يدخل، نكتبوا ليه مثلا entrez le premier élément. من بعد الا بغينا نسكانيو تنخدموا la fonction scanf، كنديروا هكا، كنديروا pourcentage d حيت حنا خدامين ب les int. من بعد كنديروا هاد ال end caractère، نكتبوا طابلو اللي هي السمية ديال ال variable، كنعطيو شنو هي la case اللي بغينا نبرينتيو. بحال هكا يكون ال user غادي يطلع لي entre le premier élément، غادي يعطيه ال choix بانه هوايا غادي يدخل ال premier élément. اجي نبرينتيو ال premier élément اللي دخلنا ال user، رانيو الكود باش نشوفو. دخلوا لي مثلا 10، وداك شفنا le premier élément 10. تعلمنا alors كيفاش نسكانيو وكيفاش نبرينتيو. بقى لنا واحد المشكل اللي تيتطرح بزاف، واللي هو اصلا علاش تحاول for loops. عندك مثلا الطابلو فيه 5 les caractères، دابا بغينا نبرينتيو هاد les éléments كامل بالطريقة القديمة. غادي خصنا نبقاو نديرو printf tiret d، غنديرو بحال هكا طابلو 0، من بعد نبقاو نعاودو نفس الحاجة على بزاف ديال المرات، طابلو 0 طابلو 1 طابلو 2، غنكملو 5. هاد الطريقة ثقيلة وماشي dynamique. كيفاش غنبرينتيو les éléments كاملين ب ligne ديال الكود وحده؟ اول حاجة خصنا ال for loop، تنكتبو for كنديرو int، وهنايا كنعطيو la taille ديال ال tableau. La taille ديال الطابلو عندنا هي 5 مثلا هنايا، وهنايا كنديرو ال printf tiret d كما العادة، كلشي كما العادة. تدير طابلو غير بلاصة ما غتعطيه واحد العدد غادي تعطيه i، هاد i اللي غادي كل itération كل دوره انكريمونطا تبقى تطلع. مثلا في الاول غادي تكون 0، غادي ترانا هاد الكود، من بعد غادي تطلع تولي 1، غادي ترانا هاد الكود. وهنايا ملي تنعيطوا لها تنكون ديما تبدلات، اذا تتكون تزاد دايرين i plus plus. Run code ماشي كما كتشوفوا. هذه هي الطريقة باش نديرو iteration على واحد ال array وكيفاش نبريتو les éléments ديالو كامل. ندوزو للمرحلة الثانية، هي بغينا نسكانيو. Scan غادي يكون نفس الحاجة، غير بلاصة ال print غادي خصك دير scan، دير scanf، كتعطي هنايا tiret d ولا pourcentage d، وقلنا. الفرق بين scan وال print ان تنزيدو هاد ال and، كنكتبو سميت ال variable بلاص واحد الرقم اللي يكون statique، غادي نكتبو i اللي غادي تزاد كل دوره. نقولو باننا بغينا نبرينتيو داكشي اللي سكانينا، نديرو بحال هكا print، بحال هكا غادي نقولو لل user عطينا les inputs، ومن بعد نسكانيلو les inputs اللي دخل لينا. نديرو run code، عطيو les inputs ديالنا 41، 55، 69، 87، 20. هو غادي سالينا في 20. اذا 41، 55، 69، 87 و 20. في هذا المثال بدينا بواحد الطابلو اللي عارفين la taille ديالو، مثلا درنا هنايا 5، ولكن تصور ما كنتيش عارف la taille ديال الطابلو، شنو هو الرقم اللي غادي دير هنايا؟ غادي نعلمك كيفاش دير تكالكولي la taille ديال الطابلو، لا ما غادي تحتاج تكون عارف la taille ديالو من الاول. في ال C كاين واحد ال fonction سميتها sizeof. هاد ال fonction ديال sizeof كتعطيها واحد ال variable، مثلا نعطيوها طابلو، شنو غادي ترجع لينا؟ غادي ترجع لنا ال size ديالها، ولا بمعنى اخر la taille ديالها. دابا قلنا sizeof كتعطينا la taille ديال الطابلو كامل، ولكن شنو هي la taille ديال ال tableau؟ La taille ديال الطابلو هي la taille ديال المجموع ديال les éléments اللي فيه كامل. sizeof ديال الطابلو ديال هاد la taille ديال هاد la case ماشي 12، تكون la taille ديال هاد la case اللي هي sizeof tableau 0 مثلا، زائد sizeof tableau 1، زائد sizeof tableau 2، زائد 3، زائد 4، حتى غادي نوصلو ل5. دابا هادي هي la taille ديال الطابلو كامل، هادشي بجوج، هادي زائد الاخر مساويين. ندير ثلاثة نقاط باش نبقاو عاقلين، هادو تيساوي هذا، لكن هاد الجوج دابا متساويين. حنا كنعرفو ال taille ديال الطابلو كامل اللي هو هذا، كنعرفو ال taille ديال وحده فيهم، وال taille ديال وحده فيهم متساويين كاملين حيت هما نفس ال type. اذا ال taille ديال هادي تكون la taille ديال هادي تكون la taille ديال هادي، يكونوا كاملين متساويين. كانت هادي هي sizeof ديال tableau 0. كيفاش غادي نعرفو شحال من élément كاين في الطابلو؟ بكل بساطة غادي دير حاجة وحده، هي غادي تشد هاد sizeof ديال الطابلو اللي هو المجموع ديالو كاملين، وغادي تقسمو على واحد la taille ديال case وحده. ال maths داكشي ساهل. تكتب اذا sizeof ديال طابلو مقسوم of ديال طابلو ديال اول case ولا ثاني case ولا، المهم ماشي مشكل. هادي غادي تكون تتساوي nombre d'éléments du tableau. دابا عرفتي كيفاش غادي تبدا تحسب le nombre ديال les éléments في الطابلو. قلنا كنشدو sizeof ديال الطابلو كامل وكنقسموه على sizeof ديال élément واحد. اذا بلاصة ال for loop، بلاصة ما نبقى نديرو 5 مثلا ونديرو واحد ال nombre statique، غادي نبقاو نحسبو la taille ديال الطابلو. غادي نبقاو نديرو هنا مثلا sizeof tableau مقسومة على sizeof tableau 0. هادي غادي تخرج لنا 5 في هاد الحالة. درنا هنا 6 غادي يعطينا 6، درنا 10 غادي يعطينا 10. المهم داكشي على حساب هو، خليو 5 باش نتاكدو. اجي نديرو print لهاد القضية، نديرو بحال هكا printf، كومونطيو هادشي ونديرو ليه run code، غادي يعطينا 5. هكا تنديرو نحسبو la taille ديال الطابلو واش نقدو dynamiquement نبقاو نعرفو la taille بلا ما خصنا نبقاو ديما نعطيو واحد ال nombre statique. انا بلاصة 5 غادي نديرو نفس الحاجة، غنديرو sizeof ديال الطابلو ولا sizeof ديال 0، نديرو run code مرة اخرى. اذا يقول لك الاولى نعطيو 15، 33، 66، 78، 20. هو غادي يسال لي حد 5 حيت هنايا كاينه 5، ما عطيناش، عطينا 6 غادي درنا 6. هاد القضية تاع sizeof غادي تفيدك بزاف، ماشي غير في les tableaux، كاين تفيدك في اي حاجة بغيتي تعرف la taille ديالها. كدير sizeof كتعطيك la taille totale، كدير sizeof ديال élément واحد كتقسم حاجة على حاجة باش يعطيك le nombre ديال les éléments. هكا غادي نكونوا سالينا، غادي نكونوا تعلمنا كيفاش نصاوبوا واحد الطابلو، كيفاش نديروا واحد ال for loop عليه، نسكانيوه وندخلوا ليه les éléments. من الفوق غادي نكونوا تعلمنا كيفاش نديروا نحسبوا la taille ديالو ولا العدد ديال les éléments اللي كاينين في هاد ال array. ما تنساوش تابوناو عندي في la chaîne، غادي ندير des vidéos بحال هكا غادي نشرح فيهم des concepts اخرين في ال C وبزاف ديال les domaines اخرين. surtout هاد الفيديو البنادم يلاه باغي يتعلم ال arrays ولا عنده فيه شي مشكل. ان شاء الله نشوفكم في الفيديو الجاي.